العيد الاضحى راح تكون صابلي طبقات بالكاستال، حلوة تفكركم بالزمن الجميل وتخرج لكم قريب 50 حبه، تجي معلكه من داخل وبزاف بنينه، وبلا ما تبقاي تطبعي وتكسري في راسك. راح تحطي 200 غرام مارغرين مع la vanille وفنجان زيت، خلطيهم بال batteur ومن بعد تزيدي حبه بيض مع ثلث كاس sucre glace وتكملي تخلطي، ومن بعد تجمعي الخليط بالفرينه مع مغرف صغيرة خميره الكاتو. العجين ما يتعجنش ويجي طري كيما الصابلي عادي، وتروحي تفتحيه في البلاطو تاعك اللي كنتي درتي له papier cuisson، تثقبيه بالفرشيطه وتخليه بجهة. وللطبقه الثانية راح نستعمل حليب مكثف محلى تاع تاملي، هذا المكرمل بزاف بنين، راح نحط منه علبة نمشيها مليح ونخليه بجهة. دركا راح نوجد الكاستيل تاعي، وين راح نحط 160 غرام بيض، حوالي 5 بيض، ونزيد عليهم بالتدريج 140 غرام سكر مع رشه الملح، ونطلع مليح، وفي الاخير نزيد لها 120 غرام كاوكاو محمص مع مغرف كبيرة فرينه و la vanille. نخلط هنايا غير ب la spatule ونحطهم كطبقه ثالثة على الكاتو تاعي، وندخلو يطيب على 170 درجه مده 50 دقيقة، وكي يبرد من الاحسن يبات الليلة كاملة. نديرلو la crème au beurre مع شوية كاوكاو ورشه sucre glace، ونقطعو بهذا الشكل. انا خرج لي 48 حبه، راح نكتب لكم جميع التفاصيل والمقادير اسفل الفيديو، نتوما غير سجلوه باه تجربوه، يجي معلك من داخل والصابلي مبسس صراحة بزاف بنين. وهذا ما كان.